نحكي مع بعضنا. طبعا. بلا ما نقلبها مأساة هلأ. بخاطركم. يلا حبيبتي خلينا ننزل. جابوا لك الفستان اللي رح تلبسيه بالعرس، رح علقه بغرفتك. ماشي علقيه. خلص بكفي هالقد، كتير تعبت. يلا لنشوف يا شباب. خلينا نمشي وراك من هلا. ليك اوعى والله بزعلكن. ها حياتي ما شفت عريس خويف كل هالقد. لا تعملنا قصص، لسه اليوم من اوله. انت اليوم خلص انتهيت انتهيت. رح قلها لنهال. لا ترد، يلا اطلع. لا تنسى الحزام. شو عم يصير؟ شو ها؟ شو هاد يا؟ يلا يا عريس يلا يلا. والله شي بضحك. يلا على شغلكم. انت انتهيت يا ابني. كمان سمار؟ ما بعرف الرقم، أكيد صحفي. Mm-hmm.